مساء الخير مشاهدينا، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج عيادة على الهواء الذي يهتم بصحة الإنسان وبأسلوب حياته السليم. مساء الخير محمد، وأمسي بالخير على كل من يتابعنا في هذه اللحظة في برنامجنا الأسبوعي عيادة على الهواء. بداية نذكركم مشاهدينا أنكم تستطيعون مشاركتنا مباشرة عبر تويتر لايف على حسابنا شارجة تي في، والإجابة على سؤال حلقتنا الظاهر أمامكم، وهو: هل الشخير أثناء النوم يسبب السكتة الدماغية؟ شاركونا بآرائكم وأجوبتكم حول سؤالنا لهذه الحلقة. كما نستقبل أسئلتكم في موضوع حلقتنا من خلال منصات هيئة الشارقة للإذاعة والتلفزيون على جميع وسائل التواصل الاجتماعي. إذن مشاهدينا، الشخير ظاهرة صحية مزعجة نوعا ما، ولكن في بعض الأحيان قد يكون الشخير مؤشرا على حالة صحية خطيرة وجادة يجب التعامل معها بشكل سريع وفوري. إذن الشخير، أسبابه وعلاجه محور حديثنا لهذا اليوم. بداية ننتقل إلى تقريرنا حول هذا الموضوع ومن ثم نعود. ابقوا معنا. يعاني العديد من الأشخاص من الشخير في نومهم، حتى وإن كانت فترة النوم لديهم قصيرة، حيث أن 30% من الأشخاص يعانون من الشخير، وإن لم يكونوا كذلك فهم من المتضررين من سماع صوت الشخير. يمكن للشخير أن يكون مصدر إزعاج لشريك حياتك وأي شخص آخر قريب منك، وقد تشعر بصوت عال لدرجة أن الصوت يوقظك أنت. وعلى الرغم من ذلك فإن الشخير قد يؤثر سلباً على مجرى التنفس، كإصابتك بالجفاف أو التهاب أنسجة الحلق. كل ما تودون معرفته حول الشخير نتناوله في حلقتنا لهذه الليلة في برنامج عيادة على الهواء. ابقوا معنا. حياكم الله مشاهدينا من جديد في موضوع حلقتنا لليوم، وهو الشخير. وضيف حلقتنا في هذا اليوم الدكتور هيثم رحمون، أخصائي أنف وأذن وحنجرة. حياك الله معنا دكتور. يا هلا وحياك الله يعطيكم العافية. شكرا جزيلا على وجودك معنا في هذا اليوم. دكتور، لما نتحدث نحن اليوم عن الشخير، يمكن هذا الاسم المتعارف عليه، ولكن لابد أن يكون هناك مسمى علمي صحيح لموضوع الشخير. نعم، الشخير وما أدراك ما الشخير. نعم. الشخير طبعا مشكلة أو مشكلة اجتماعية، صحيح، ولكن نحن ما راح نحكي بالمشكلة الاجتماعية. نعم. كثير بيجونا طبعا بيستشيرونا، بيكون دائما العائلة. صحيح. يعني الشخص اللي بيشخر ما بيجي عادة بيشكي القرين الموجود معه بالغرفة. صحيح. وهذه الحقيقة. لما بيجوا اثنين بقول لهم أنت عم شخير، يعني بنعرف إنه اللي بيعاني هو الشخص الثاني النايم معه بالغرفة، هو سواء الزوج أو أي أحد مرافق. نعم. فهو طبعا الشخير تعريفا هو الصوت. نعم. الصوت الذي يصدر أثناء النوم ويزعج الآخرين. طبعا هو له درجات، طبعا ممكن يكون خفيف، ممكن يكون عالي، ممكن إلى آخره. نعم. نحن التعريف البسيط هو الشخير هو الصوت الذي يصدر من الممرات الهوائية التنفسية الأنفية أو الحلق. نعم. أثناء النوم. ممتاز. لا دكتور، يقال بأن يعني الشخير مقتصر على الرجال وفقط، الآن هل هذا الكلام صحيح؟ لا طبعا مش مستحيل. نعم. بحكم طبعا نحن بيجينا كثير أحيانا النساء أحيانا الرجال، لكن نعم. يقال طبعا في دراسات كثيرة وإحصائيات بأنه الرجال أكثر. دائما الرجال قوامون ويتفوقون حتى في الشخير. لا. الرجال أكثر بنسبة، يعني قد تصل نسبة، لكن أنا بقول هلا حاليا بعد سن معين. نعم. سن معين، هو سن مثلا فوق، خلينا نقول فوق ال60 تقريبا يتساوى الرجال والنساء. لكن بشكل عام هي نمط الحياة يمكن عند الرجال أو البدانة أو التدخين أو إلى آخره، بيكون الرجال أكثر نسبة من النساء. نعم.
وأيضا دكتور يعني في بعض الأحيان الشخير يبدأ بشخير وينتهي بزئير. نعم. يعني في بعض الأحيان، وهذه حقيقة يعني تصل إلى، يمكن تناقشنا في هذا الموضوع، وأيضا تصل إلى ما يقارب ال 65 ديسبل. نعم. في مقياس الضوضاء، وهذه نسبة كبيرة جدا مقارنة بال 85 أو 80% اللي يتحملها الإنسان في الوضع صحيح. الطبيعي. صحيح. لأن حدثنا دكتور عن هذه المستويات المختلفة من الشخير. يعني هلا الشخير هو الصوت مزعج، ما هيك؟ صحيح. يعني الضوضاء أو ضجيج. نعم. طبعا الضجيج هو بحكم موجود في جدا في المجتمع. صحيح. في النهار ممكن يتحمل الإنسان أي شيء من الضجيج، طبعا العالم مليء بالضجيج. صحيح. السيارات والضجيج، الخبط إلى آخره، والباب والما بعرف. نعم. عرفت نعم. كيف؟ ولكن أثناء النوم هذه المشكلة، احترام النوم. يعني النوم جدا شيء مهم، النوم جدا مهم بالنسبة صحيح. للإنسان. النوم هو الذي يعمل ميزان للجسم. صحيح. مثل الشارج تبع الموبايل، لكن طبعا بتشبيه، هذا ليس تشبيه. صحيح. البني آدم غير يختلف نهائيا. صحيح. هو بيعمل شفاء للأمراض إذا كان في أي شيء، مقاومة، مناعة. النوم الصح. نعم. إذا النوم أوكي، لكن النوم الصحيح. نعم. شلون؟ الشخير يقلق النوم الصحيح. يقلق النوم الصحيح. نعم. هذه كثير حلوة النقطة. نعم. إذا نحن بجوز النائم أحيانا لا يشعر. صحيح. ليش؟ لأنه لا يصحو من النوم صحوة كاملة. نعم. لكن يزعجه ويصحيه. إذا في صحوة. نعم. لكن ما هي كاملة، وأحيانا بتكون كاملة إذا كان زيادة في الشخير. وإذا وصل إلى درجة طبعا توقف في التنفس، ممكن يحس حاله مخنوق. نعم. إذا درجة الشخير نقدر بنقول ممكن البداية أو درجات خفيفة. في ناس كتير بتشخر درجة خفيفة. صحيح. بنقول وقت اللي بيكون تعبان، وقت بيتسطح على ظهره وهو مثلا تعبان أو مريض، أو عرفت كيف، في يوم صحيح. مليء بالعمل. نعم. ممكن هذه بقول لك أنا تعبان إلى آخره. إذا مؤقت. نعم. يعني مو دائم. يعني حتى الإجهاد قد يؤدي دكتور إلى الشخير. أي الإجهاد بشكل عام يؤدي إلى طبعا الشخير. ليش؟ السبب هو إنه إجهاد الجسم. يعني هلا نحن ما حكينا على آلية الشخير. نعم. لكن إجهاد الجسم معناته إنه بعد التعب الجسم بحاجة إلى راحة أكثر من إنه يكون مو مجهد، ما هيك؟ نعم. إذن يحتاج إلى نوم عميق أكثر من الإنسان اللي ما عنده إجهاد. صحيح. النوم في هالحالة، النوم العميق وارتخاء العضلات بيكون أكثر. الإجهاد بيخلي نعم. العضلات ترتخي أكثر مشان تعوض عن نعم. الإجهاد. نعم. لذلك بصير عندك ارتخاء في العضلات، لأنه ما حكينا عن آلية الشخير. نعم. آلية الشخير هو عبارة عن بسبب الاستلقاء. أثناء الاستلقاء هو ارتخاء. طبعا الجسم كله مرتخي، منه عضلات الحلق والفك والبلعوم. نعم. 3 عضلات، أو بالأحرى 3 مجموعات من العضلات بتكون ارتخاء، لازم يكون ارتخاء كامل. نعم. في هالحالة وين أثناء الاستلقاء لما بتسترخي وين بتسترخي؟ إلى الخلف. صحيح. لما بتكون بفعل الجاذبية. نعم. لما بترتخي بتسقط إلى الخلف. فبتؤدي إلى ضيق في المجرى التنفسي أثناء النوم. نعم. هذا الضيق يعبر عنه بصوت. هذا الصوت إذا كانه يعني التضيق إلى درجة يؤدي إلى تماس، خاصة تماس سقف الحلق أو سقف الحلق واللهات. نعم. تماسه مع البلعوم. نعم. فإن هذه القطعة اللي هي سقف الحنك أو اللهات تسبب رفرفة. هذه الرفرفة نوع من الضجيج. لما بتمس البلعوم وبصير. نعم. تضيق في المجرى التنفسي. إذن هي آلية الشخير. فلما بيكون في ارتخاء أكثر في العضلات، كل ما كان في ارتخاء أكثر كلما ضاق المجرى أكثر وصار في شخير أكثر. الآن دكتور هذا يقودني إلى المعلومة اللي أعطيتنا إياها. كلما تقدم الإنسان في السن. نعم. وذكرت أنت يمكن عمر أو سن معينة فيها يتساوى تقريبا الشخير عند النساء وعند الرجال. نعم. الآن هل هذا له علاقة أيضا بموضوع ارتخاء عضلات الحنك اللي تفضلت فيها تو؟ طبعا، لأنه واحد من الأسباب اللي بتؤدي للشخير هو التقدم في العمر. ليش؟ التقدم في العمر طبعا العضلات ما بتكون مثل الشباب. صحيح. ومنها عضلات الحلق. نعم. ومنها عضلات الفكين، ومنها عضلات اللسان. نعم. فلذلك بزيد احتمال الشخير. في ناس فعلا ما بيشخروا إلا بعد عمر معين. نعم.
التهاب الجيوب الأنفية دكتور، هل له علاقة في هذا الموضوع؟ هذا أو يدخل انحراف فيه الأنف طبعا أيضاً؟ جدا جدا، وهذا يدخل في موضوع الأسباب اللي جدا مهمة بالنسبة للشخير. هو انسداد الأنف. وانسداد الأنف طبعا في عندك أسباب كثيرة، منها التهاب الجيوب الأنفية، الحساسية الأنفية، انحراف الحاجز الأنفي أو الوتيرة. نعم. عندك البوليبات أو اللحميات. نعم. عندك اللحميات عند في أطفال بيشخروا. صحيح. يعني هون السن بقى يختلف، عندك أطفال في عندهم شخير. صحيح. والسبب يختلف، في عندهم شيء اسمه اللحمية. نعم. يمكن دكتور هني إذا تحدثنا عن الثلاث فئات، وأنا بصراحة يعني نحن نتحدث عن الأطفال، ونتحدث عن المراهقين. نعم. تمام. وطبعا كبار السن. هذه الفئات من ضمن فئات، خلينا نقول الشباب إن صح التعبير. نتكلم عن الحمل أيضا. نعم. يعني يمكن نساء كثير من الحوامل يصابون أيضا بموضوع نوبات الشخير، ولو أنها ما كانت موجودة ما قبل الحمل يمكن تختفي فيما بعد الحمل. نأخذ الأطفال في البداية، ونتحدث عن الأعراض، ونتحدث أيضا عن تشخيص أمراض الشخير عندهم. الأطفال طبعا الأسباب عندهم تختلف عن الكبار. نعم. كثير من الأطفال بيصير هلا في عندك أطفال طبعا لما بكون في عندك تشوهات وراثية، هي شغلة ثانية. يعني مثل تنازل داون، هذا اللي هو المنغولية. نعم. هذول نعم. عندهم ارتخاء في كل العضلات. نعم. بسبب المرض. نعم. مرض وراثي. نعم. نعم. نجي على الأطفال اللي هن طبيعيين. لازم نشك في حالة إنه نقص التنفس، أو في حالة مثلا نشوف الطفل في أثناء النوم لازم يراقب. في أطفال بيولدوا عنده انسداد، لكن مو كله بلحمية، لا. في عندك أسباب هي الحساسية الأنفية، في عندك أسباب هي شراع الحنك، في عندك أسباب اللي هي اللحميات. نعم. أكثر شيء بالنسبة للأطفال لحميات أو التهاب اللوز المتكرر أو ضخامة في اللوز. فهون في الأطفال كتير مهم الأمور، لأنه نقص الأكسجين بيؤدي لنقص نمو. صحيح. أو النمو ما بيكون جيد، عدم التركيز، اللعب، الاجيتيشن اللي هو العصبية. نعم. فلازم ننتبه. أحيانا بيؤدي إلى نقص السمع طبعا الشخير، بإضافة إنه لازم ننتبه إنه عنده لحمية، عنده التهاب لازم يشخص. الشخير يؤدي إلى النقص في السمع؟ ممكن، لأنه عندك الشخير يؤدي إلى الشخير بحد ذاته. هلا نحن أوكي في عندنا أسباب هي اللحمية تؤدي لنقص السمع. ليش؟ اللحمية هي قريبة جدا على نفير قناة اسمها نفير أوستاش. هذه القناة مهمتها تهوية الأذن نعم. الوسطى. نعم. حتى يكون السمع جيد لازم ينتقل الصوت عبر غشاء الطبل، بعدين الهواء. نعم. يكون في داخل هذه الحجرة هواء. نعم. الهواء بيجي عن طريق النفير أوستاش الموجود خلف الأنف. نعم. اللحمية تعيق دايما دخول الهواء إلى الأذن الوسطى، فشو بصير؟ الهواء بيقل. نعم. فبدل الهواء بيتشكل سائل. هذا السائل يؤدي إلى طبعا نقص سمع، لأنه ما بيعود بيوصل الصوت. أيوة. السائل ما بيوصل الصوت، لازم يكون في هواء. إذن هذه علاقة الشخير بنقص السمع. نعم. لأن هذا يعني إذا قلنا بأن يمكن أن يكون في أيضا نقص سمع دائم عند بعض الأطفال إذا أهمل الشخير. إذا أهمل الشخير طبعا أكيد نقص سمع دائم. أحيانا طبعا في عندك شغلتين هم بسبب الموضوع. هو السائل نفسه إذا طول وأدى إلى التصاق، يعني السائل كل ماله بيتكثف، ما بيضل مرن. نعم. لما بيتكثف العظيمات رح تتصلب، عرفت كيف؟ الغشاء الطبل رح ينكمش. أيوة. وما رح يرجع مثل طبيعي. نعم. نعم. بالإضافة إلى ممكن يأثر على نقص السمع العصبي. يعني ممكن السموم أو البكتيريا أو الالتهابات تؤدي أيضا بتدخل على العصب. لذلك عندك شغلتين لازم ننتبه عليهم. نقص السمع ممكن يكون إذا كانوا من الشخير أو من اللحمية. نعم. ننتبه عليه بالبداية. طبعا في كتير ناس ما بينتبهوا أحيانا في البداية. نعم. بعدين بيجي بيقول لك انه انا بلاحظ انه ما بسمع، فهون انه مهم انه نتاكد. في بعض الاحيان يمكن دكتور احنا ما زلنا في موضوع الاطفال بما نعم. يخص موضوع الشخير. اهمال اولياء الامور لشخير الاطفال، كونه يمكن يكون والله انه جاي من المدرسه وتعبان، كان مرهق طول اليوم، وبالتالي يهمل هذا الموضوع. او يمكن والله يقول الوساده
يعني محتاجة إلى وضعية معينة أو من هذا الكلام الآن هل كل شخير يعني نذير خطر على الأطفال؟ خاصة الأطفال. نعم، أتكلم عن الأطفال. الأطفال حتما منذ الولادة. نعم. التنفس الفموي هو إجباري عندهم بالفطرة، ما بيقدروا يتنفسوا من الحلق. نعم، بالفطرة. نعم. تكوين رب العالمين سبحان الله. فأي ملاحظة أنه الطفل ما بيتنفس من أنفه ممكن يختنق. إذا كان كامل عم نحكي طبعا. نعم. مو حالات معينة صغيرة ما في مشكلة. صحيح. بداية من تنفسه أوكي. نعم. في كثير من الأمهات بقول لك أنا صرت أقلب طفلي لما بلاحظ أنه يا إما مزكم أو عنده تسكير، بتقلبه على الطرفين حتى يتنفس. صحيح. هي ملاحظة جيدة. نعم. أنه على الظهر بيسكر أكثر. صحيح. بسبب أسباب اللي ذكرناها، والارتخاء وتسكير الأنف. ارتخاء العضلات لتحت. نعم. أو بسبب اللحمية. نعم. هلا نفترض أنه ما في شيء والأطفال أنه عبارة عن فترة مؤقتة ما في مشكلة. نعم. ننتبه عليه خطر جدا إذا كان عنده لحمية. صور عنده لحمية لكن أحيانا ما بتظهر الأعراض مزبوط شديدة إلا في حالة إذا أجى عامل تاني أو سبب تاني، هو مثلا خلينا نقول الزكام. نعم. أو التهاب اللوز. نعم. صار في عندك أكثر من عامل بيسكر. راح يسكر التنفس أكثر. صحيح. الأكسجين راح يقل أكثر. في أطفال، في أهالي في مرحلة من المراحل بيقعدوا جنب الطفل بس هيك يراقبوه لا يختنق. نعم. إذن بهالحالة لازم ما نهمل طبعا، وهو يكون نعم. خطر جدا على الطفل لما بيكون الشخير واضح أو يفتح فمه أثناء النوم. نعم. يفضل أنه ننتبه من البداية، يعني ما نترك الأمور إلى أنه صحيح. تتجاوز مرحلة خطيرة. ممتاز. الآن نتحدث دكتور عن الحوامل. الآن في خطورة على الحامل وأيضا على الطفل، وخاصة في فترة معينة اللي هي يمكن، أو طبعا هي كل الفترات صعبة، وخاصة الفترة الأخيرة من الحمل اللي هي 24 أسبوع الأخيرات من الشهر السابع يمكن. فهذه فترة جدا حرجة يمكن تكون شهر السابع ثامن بالضبط. نتحدث عن خطورة الشخير. هل هو يأتي فجائي بالنسبة للحوامل ولا يأتي ويذهب حتى في فترة الحمل أم ماذا؟ طبعا في حوامل فقط يصير عندهم شخير وقت الحمل فقط. نعم. الأسباب واضحة، يعني الحمل بيغير طبيعة فيزيولوجية الجسم وتركيب الجسم وبنية الجسم. الحمل يغير المرأة، تتغير مو بس الشخير، يعني عندها أشياء كتير بتتغير. نعم. يعني زيادة الوزن، عند البطن بيكبر، عند الضغط على الصدر. صحيح. بتكتر عند الاحتقانات الوعائية بشكل عام في الجسم، وبشكل خاص في الأنف والأغشية المخاطية والحلق. نعم. احتقان يعني احتقان الأوعية نحن بنقصد عليه، اللي هي في شيء في الأنف اسمه القرينات اللي هي بتنظم مثل فلتر. صحيح. هي مليئة بالأوعية الدموية. صحيح. لكن سبحان الله في الحمل مع الجسم تتجاوب مع كل شيء وبتحتقن أيضا، فبيسبب تسكير. في هالحالة ممكن يكون عند فتح الفم أثناء النوم. نعم. لما بتفتح فم أثناء النوم ما في مشكلة، لكن لما بكون عنده أيضا تسكير أنف، نعم. وبالإضافة إلى زيادة الوزن وزيادة البلك الموجود حول الرقبة. نعم. هذه سبب من الأسباب اللي تؤدي إنه الحامل بتشخر. لكن في هالحالة مو بنقول إنه الحامل خلص راحت، لا، نحن بنعطيها شوية توعية، شوية أشياء. مثلا ممكن تستعملي شوية أشياء للأنف. نعم. وشوية أشياء للحلق ما تضر بالجنين، لأنه الشخير إذا كان عالي أو في عندك تسكير نعم. يعني نحن في مرحلة الشخير اللي هي تسكير كتير كامل. بيصير عندك مراحل، لأنه النوم هو دورات. صحيح. هالدورات متكررة، دورة بعدين أول دورة سطحية، بعدين بيجي النوم العميق. في هالحالة الشخير مضر. صحيح. لما بكون في توقف في التنفس. نعم. يعني لما بكون التسكير وقف حتى توقف تنفس لمدة ثواني مثلا أو بيطول. نعم. هون في عندك خطر، يعني عندك نقص أكسجين. صحيح. بشكل ملحوظ. نعم. جميل دكتور. ذكرت أنت موضوع تورم الأغشية المخاطية في بعض الأحيان، أو حتى يصير تضخم في أنسجة الرقبة عند الحامل بفعل الحمل. ويقال يقال الآن هذه المعلومة محتاجة تصحيح، بأن هذه العوامل تؤدي إلى الشخير، والشخير هنا نذير بوجود أو اقتراب وجود سكر حمل. الآن صحيح أنه ناتج، والشخير عبارة عن ظاهرة غير مرغوبة، ولكن في بعض الأحيان يكون يعني كناتج وإنذار جيد لأمراض قد تحدث. الآن هذا الكلام صحيح؟
أخي العزيز، المشكلة أنه نحن أحيانا بنبالغ في المواضيع. السكر الحملي قد يحدث بدون شخير. بدون شخير طبعا. نعم. في نساء عندهم استعداد أنه عنده يكون في سكري حملي، ما في مشكلة. نعم. فالشخير ممكن يهيئ اللي عنده استعداد، ممكن، لأنه عندك قلت لك فيزيولوجيا الجسم، الهرمونات هو عامل أكثر. صحيح. الشخير في حالات كتير قوية وكتير متقدمة قد تحدث سكري حتى في غير الحامل. حتى في غير الحامل. في غير الحامل عنده استعداد الإنسان للسكري، نقص الأكسجين يؤثر على طبيعة الأنسجة كلها. نعم نعم. القلب والشرايين والغدد، منها البنكرياس، ومنها استجابة السكر استجابة الجسم لأخذ السكريات. نعم. لذلك ممكن يصير عنده سكر. نعم. ممكن عنده لكن طبعا في أمراض تانية، اختلاطات تانية، لذلك ليس مربوط. نعم. الحمل السكر أو السكري الحملي عند اللي له استعداد ممكن يزيد عنده الاحتمال. نعم. لكن نعم. مو هو السبب الرئيسي أو المباشر. ممتاز. بنتحدث أيضا دكتور عن العوامل الجينية في موضوع الشخير، وهل لي العوامل الوراثية أيضا تعتبر من ضمن الأسباب وجود الشخير أم لا؟ بنتحدث أيضا عن موضوع التشخيص الحديث في موضوع اكتشاف الشخير، وأيضا العلاجات الخاصة بموضوع الشخير سواء كان لكبار السن أو للشباب، وأيضا للأطفال على حد سواء. ولكن مشاهدينا ننتقل الآن إلى زميلنا الشاهد مهند وتطلعنا على آخر الأخبار، ومن ثم نعود. ابقوا معنا. أهلا بكم من جديد، ولكل من يتابعنا عبر شاشتنا أو من خلال منصاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي. والآن نبدأ بأول خبر لفقرتنا لهذا اليوم، واللي يقول: دراسات تشير إلى أن بشرة الطفل الرضيع حساسة أكثر من بشرة البالغين بنسبة 30%، نظرا لعدم اكتمال نمو حاجز الحماية الطبيعي للبشرة، فيمكن أن تتعرض للجفاف على نحو أسرع. لذا يمكن استخدام زيت اللوز بعد الاستحمام كمرطب للبشرة وليمنحها ملمسا ناعما. أما خبرنا الثاني لليوم: بسبب مشاغل الحياة الكثيرة قد لا يكون الاسترخاء ضمن قائمة أولوياتك، فهو جزء أساسي من عملية التحكم في التوتر، لذا إليك بعض الخطوات للتخلص منه: التأمل، إرخاء العضلات بالتدريج، تمارين اليوغا، وأخيرا المشي في الهواء الطلق. وخبرنا الأخير في هذه الفقرة لليوم: خبراء تغذية ينصحون بشرب الكثير من الماء لمقاومة الجفاف الذي تسببه الإنفلونزا في الشتاء، لا سيما إذا عانى المصاب من الحمى. ويمكن استبدال الماء بالشاي الأخضر، فهو غني بالمواد المضادة للأكسدة، إلى جانب تناول ملعقة من العسل لتهدئة السعال وتخفيف التهاب البلعوم. طبعا هذه أخبارنا لليوم دكتور هيثم ومحمد. شدني كثير خبر قلة تناول أو شرب المياه في فترة الشتاء. نحن في هذا الجو ما نتعرض كثير للشمس، فبالتالي ما نشعر بالعطش. نعم، فقد تكون فعلا هي مشكلة كبيرة، يعني تدريجيا مع الوقت بتصيب الجسم بالجفاف فعلا. صحيح. نعم، بالتالي يعني جسم الإنسان لم يحدد يمكن فيه فصل صيف أو شتاء، لا. لأن لم يحدد ولا يحبس السوائل ولا يمنعها من التبخر، فبالتالي تحتاج في الصيف أو في الشتاء إلى كمية، لكن طبعا بكمية أقل. طبعا بكمية أقل، ولكن محتاج الكثير من السوائل أيضا في مثل هذا الموضوع. أنا لي رأي في الموضوع. نعم. نحن الشتاء موجود في كل العالم. صحيح. وفعلا تقل المياه. نعم. في عندك حاجة طبيعية غريزية هي العطش. سبحان الله. نعم صحيح. لكن في بعض البلدان المكيفة مثلا، نعم، يقل أيضا العطش. نعم.
لان طول الوقت انت طبعا طول تتعرض الوقت يا لجو مكيف يا اما جو بارد، نعم. مزبوط هذا حتى بالصيف. صحيح. حتى ما في تعرق كثير من الجسم، ما في تعرق، ايوه، لذلك طرح السوائل بيكون اقل. صحيح. فنحن ما بدنا نقعد نعطش حالنا، لا طبعا. اكيد. انا كثير من الاحيان باخذ شغله ولو صغيره، ولو قطعه شغله صغيره، بتلاقي حالي عطشت. صحيح. شويه ملح او شيء، الملح او السكر حسب السكري طبعا. ايه ممكن يعني نعم. الانسان يا سكر يا ملح. صحيح. صحيح. هدول شغلتين بتخليك تعطش. نعم. فبتحرض، فبشرب كاسه مي هيك قدها على الشغله الصغيره. نعم. يعني عرفت كيف انه مو شرط انه الواحد يلا غصب عنه، ممكن ينشط شوي عنده العطش بانه ياخذ له شغله. عرفت كيف؟ صحيح. ممتاز. بعدين محمد ودكتور هيثم، ترى في تطبيقات كثيره على الهواتف الذكيه. صحيح. يعني تذكرك في اوقات شرب الماء، ويعني وصلنا لهذه المرحله. فحلو ان انت يعني تطبق التكنولوجيا في هذا الشيء بعد علشان تحافظ على صحتك اكثر. اكيد طبعا. اكيد طبعا. في تطبيقات كثير عن حتى عن الشخير مثلا. صحيح. بينبهك، بيحط لك منبه انه تعمل، بيحط لك صوت تسجل صوتك سبحان الله. يمكن هذا كان من ضمن الاسئله في حلقتنا لهذا اليوم في موضوع التشخيص في ما يسمى بالسنور لاب. ايضا هذا موجود. نعم، هذه موجوده مجانيه ايضا. موجودة. اللي حاب انه مثلا يفحص الشخير وغيرها فحص مبدئي. هو فحص مبدئي. اكيد ما يغنيك عن استشاره الطبيب. لا يغنيك، لكن يعني هو بيعطيك فكره بس انه انت عندك ايه. نعم. بهذا الخبر نختم فقره الاخبار الطبيه، ولكن نذكركم بسؤال حلقتنا لليوم: هل الشخير اثناء النوم يسبب السكتة الدماغية؟ بانتظار تفاعلكم عبر منصات هيئة الشارقة للإذاعة والتلفزيون على منصات التواصل الاجتماعي. الآن ننتقل لمتابعة باقي فقرات عيادة على الهواء مع محمد. نرجع لك محمد. شكرا لك يا شهد، ونستكمل حوارنا مع ضيفنا في الاستوديو دكتور هيثم رحمون، اخصائي انف واذن وحنجره. دكتور، يمكن توقفنا عند موضوع التشخيص وموضوع الاعراض ايضا. الان يمكن عرجنا وبشكل بسيط على التقنيات الحديثه بما يخص موضوع التشخيص، ولكن هذا لا يغني عن التشخيص السريري عند الطبيب، وايضا استخدام التقنيات الحديثه والأجهزة اللي موجودة أيضا عند الأطباء في موضوع هذا التشخيص. السؤال الأول: هل يختلف التشخيص بالنسبة للأطفال بالنسبة للشباب وكبار السن وأيضا الحوامل، ولا لا يختلف؟ أكيد يختلف. كيف يختلف؟ في الأطفال الأسباب 1 2 3 معروفة. الأطفال قلت لك الأطفال بتختلف شوي، إنه في عندهم أسباب معينة. نعم. فأول شيء في التشخيص انك تتوقع السبب، تحط الاسباب كلها في ذهنك. صحيح. تتوقع. نعم. تحط احتمالات وتمشي عليها. نعم. التشخيص اول شيء سريريا، الفحص السريري اللي هو بالعياده للطفل او للكبير. نعم. لازم نفحص. صحيح. ففي عندك الاسباب الانفيه والاسباب الحلقيه والاسباب التنفسيه والاسباب العامه. اسباب عصبيه، اسباب عضليه، هي كلها تدرس. نعم. الطفل مثلا حسب الشكايه، نحن شكايه الطفل تسكير في التنفس، زكام متكرر الى اخره، التهابات تنفسيه، يعني هي اكثر الاشياء. لازم نفحص بقى عن طريق طبعا في اسباب عنده في الانف، سواء تحسس الانفي او اللحميات او الانحراف الوتره، او عندك الضخامه في اللوز، التهابات اللوز متكرره، التهاب الجيوب الانفيه عند الاكبر شوي في السن. هذه كلها تبحث ويتأكد من السبب. في وسائل تشخيصية كتير، إما المنظار أو ممكن بالأشعة، ممكن نعمل فحوص على السمع، ممكن الحلق. هذه أهم شيء، الأشعة والمنظار، وخلاص نحن بنشوف قدامنا شو اللي عندنا. نعم. ممتاز. والأشياء الثانية اللي ما بتتعلق في اختصاصنا بنحولها لاختصاصات ثانية. نعم. هذه ينطبق في الأطفال. نعم. نجي على الأكبر. طبعا نعم. الأكبر في السن عندهم أسباب ممكن تكون متشاركة مع الأطفال أو تكون غير مختلفة. نعم. يعني نفس الأسباب اللي هي الأنف، انحراف الوترة والحساسية الأنفية، التهاب الجيوب، ضخامة اللحميات أو البوليبات، عندك التهابات اللوز وضخامة اللوز. نعم. ارتخاء سقف الحنك واللهات. نعم. ارتخاء عضلات البلعوم. في عندك أسباب طبعا هي التدخين، في عندك شرب الكحول، في عندك طبعا نحن بنقول المهدئات وهالأشياء بتزيد الشخير. نعم. ممكن يكون مؤقت، ممكن يكون على طول. نحن لازم كمان هي ننتبه عليها. نعم. وأسباب تانية منها الأدوية في بعض الأدوية مثلا خلينا نقول أدوية الضغط في بعض منها. نعم.
يعني تصور انه في بعض الادويه مو بس المهدئات، بعض ادويه الضغط نعم، وبعض الادويه الاخرى مثل المهدئات هاي ممكن ان تسبب احتقان في الطرق التنفسيه. الآن دكتور جميل جدا ذكرت هذا الموضوع، وندمج الآن الأسباب مع موضوع التشخيص. نعم. الآن طول الرقبة وقصرها، سماكة الرقبة، عرض اللسان إذا إن صح التعبير أيضا، وأيضا الفك له دخل في هذا الموضوع. حدثنا عن هذه القصة دكتور. هذه عم نحكي، إذا بدنا نحكي عن آلية الشخير، تركيب التشريحي للجسم. نعم. تركيب التشريحي للأنسجة بتختلف من شخص لآخر. نعم. فلما يجي الشخص عندك أنت لازم ظاهريا أيضا ظاهريا نفحص طبعا منظر المظهر. نعم. بالإضافة للشيء الداخلي. يعني دائما ممكن البدانة مثلا واحد من الأسباب المهمة للشخير. نعم. البدانة عندك أكثر من شغلة. أول شيء طبعا البدانة العامة اللي بتكبر طبعا الكرش واللي بيضغط على التنفس. نعم. وثانيا هو البدانة تعني زيادة المواد الشحمية أو الدهنية الموجودة حول البلعوم. نعم. أو بحيث أنه البلعوم يصير أضيق من غيره. يعني لما كل ما في بدانة أو نسيج شحمي حوله بيضيق البلعوم أكثر، فيصير تضيق تنفسي أكثر وبصير عندك شخير. نحن كنا نتكلم أن الحامل يصير لها تضخم في أنسجة الرقبة 9 أشهر فقط، ولكن هذا الشخص نمط الحياة بالنسبة له صار بهذه الطريقة. هذا صح. إذا نمط الحياة يتعلق جدا. ليش بنقول نمط الحياة يرتبط بالتنفس؟ النوم الصح. نعم. النوم الصحيح. وليش؟ لأنه النوم الصحيح إذا كان عندك أنت توقف تنفس معناتها ما في نوم صح، لذلك تبدأ الأمراض عندك. فنحن بندخل هلأ في التشخيص. نعم. الوسائل التشخيصية قلت لك أول شيء السريرية، وبعدين بنجي على الوسائل التشخيصية الثانية. يعني إذا كان الشيء الواضح بس بالفحص خلص. في عندك تصوير، في عندك الأشعة اللي هي بتوضح لك الطرق التنفسية، وفي عندنا أشياء تانية مثل عندك اللي هو الفحوص أثناء النوم. أثناء النوم. يعني طبعا بيوصلوا لك أجهزة، الأجهزة هذه مختبرات خاصة، أو في حتى في ممكن أنت تروح على المختبرات الخاصة هي هناك تقلد كأنك في بيتك وإنه ينيموك هناك. ويحطوا لك الأجهزة والإلكترودات اللي بتقيس اللي هي المسل تونز. نعم. اللي هي قوة العضلات. نعم. حساسات للصوت. نعم. وحساسات أيضا من أجل تسكير التنفس. وتعطيك أيضا قياس الأكسجين. نعم. وحساسات لعضلة القلب إلى آخره. هي بتعمل قياس لكل الوظائف. نعم. اللي ممكن يأثر عليها نقص التنفس. اللي هو بنوصل له الشخير مثل ما قلنا بالبداية هو أحيانا عرض. صحيح. وقد يكون خفيف وقد لا يؤدي إلى توقف تنفس. نعم. لكن في مراحل متقدمة نحن بنقول إنه في توقف تنفس. وهذه المرحلة الخطيرة اللي بنبدأ بنقول يا جماعة لا تهمل. هذه هي المرحلة الخطيرة، لأنه وصلنا لمرحلة مو ضيق. الضيق أوكي عم بيرجع بيفتح، لكن لما بيكون في تسكير، إن بيكون اللسان أو سقف الحنك نزلوا تماما لوين؟ للحلق، وسكر تماما. نعم. راح يصير توقف تنفس مثلا خلينا نقول ثواني. نعم. وتختلف من شخص لآخر. كل ما زاد التسكير راح تزيد المدة. وتزيد عدد المرات اللي بوقف فيها التنفس. بوقف لثواني لنفرض، وقوف تام عن التنفس لمدة ثواني. لكن شو اللي بيصير برب العالمين؟ مكوننا نحن شيء خاص، اللي هو نقص الأكسجين وزيادة غاز ثاني أكسيد الكربون بيعطي تنبيه لمركز اليقظة في الدماغ. سبحان الله. فبيقوم بيصير يقظة. ولكن لا مو شرط تكون يقظة كاملة. أحيانا إذا كتير قوي والإنسان بيصير عنده بانيك أتاك بيفيق كليا. لكن اليقظة اللي بس بتخليك تحرك العضلات شوية فتفتح. عرفت كيف؟ فبيتنفس البني آدم حتى يرجع الأكسجين. لكن هذا إذا كان كتير وعدد المرات كتيرة أو المدة كتيرة راح يصير نقص الأكسجين أكثر من تعويضه. نعم. هاي ننتبه عليها كتير. نقص الأكسجين بيأثر على كل الأعضاء، الشرايين والأوعية والكبد طبعا الشرايين وحتى الدماغ. لذلك نحن هاي هلا قلنا يعني بدنا نذكر لكن ما راح نقول على السكتة الدماغية قبل ما نقول على التشخيص. خلينا نكمل على التشخيص. استرسلنا بموضوع صحيح المضاعفات. صحيح. إذا التشخيص في مختبرات خاصة بهالموضوع، وفي نعم. عندك بوليسومنوغرافي اسمه تخطيط
تخطيط والكترودات توضع على الجسم، الوجه والرقبه والى اخره. هذه حساسه لعده مواضيع، وتفحص الاكسجين والقلب، وبيعطيك ملخص بشكل مخطط تخطيط. نعم. يعطيك مخطط انه انت عندك كذا، نقص اكسجين كذا، انت في حاله في الوقت كذا عملت كذا، عندك نسبه كذا، بيعطيك النسبه بقى. نعم. هالنسبه هي بتحدد لك انه انت لازم تعمل شيء، تعالج. هذا اهم تشخيص او اهم فحص يمكن ان يؤكد عمليه ضيق تنفس او توقف تنفس. لانه الناس ليش بيشخص؟ بيقول لك ايه انا بشخر، لكن بدك شيء علمي ومدروس ومقاس انه تمشي عليه. صحيح. يعني ايه والله بشخر بس ما بعرف عم بأثر عليه ولا لا. صحيح. بشخر والله ما يعني يوم ما بيقدر يحدد البني ادم. صحيح. انا بشخر ما بحس، انا بشخر والله بوقف. في ناس من خوفها بتشوف الشخير البسيط شغله كبيره لانه ما هو متعود عليه، وفي ناس بالعكس بقول لك انا مو مشكله فبيزيد عنده. عرفت كيف؟ في بعض الاحيان شخير الانسان يوقظه من النوم. يوقظ يقظه كامله. صحيح. يعني يكون في على مسمع منه، وبالتالي على مسمع منه بيسمعه تماما، بيفيق من النوم. صحيح. وفي ناس لا بينام بشكل عميق ما بيحس. نعم. الان كبار السن دكتور، يعني اذا نحن طبعا نتحدث من الناحيه العلميه، هل هناك سن معينه لما تحدثت وتفضلت أنه يصير فيه ارتخاء، هذا الارتخاء لعضلات الحنك أو غيرها؟ الآن الارتخاء حصل. نعم. بسبب عامل السن. تمام. الآن يعني هل هناك أمل، بصيص أمل في موضوع علاج هذه الحقبة من المرض عند الارتخاء؟ اي طبعا اكيد، يعني هو لازم يكون في علاج ولا مشكلة. صحيح. الكبار في السن طبعا مثل ما حضرتك تفضلت انه ارتخاء بشكل فيزيولوجي، يعني نعم صحيح، نتيجة كبر السن والضعف العام في الجسم، يعني نعم. مش بيبقى نفس الأول. صحيح. نحن هذا الشيء بنشوفه حتى في الشباب أحيانا، فكيف في الكبار في السن؟ نعم. عدا الاحتقانات اللي هي في الحلق اللي بتشوفها عند غير كبار السن، اللي هي بتصير الحلق بيصير لحاله هيك. نعم. فبتدلى. هي ارتخاء طبيعي في عضلات الحنك او عضلات البلعوم نفسه. نعم. اللي هو هذه القصبة البلعومية. نعم. ترتخي عضلاته، فبيصير لما بيصير هواء بتضيق اكثر. ليش؟ لانك عم تسحب، انت في طاقة قصور ذاتي. صحيح. ما بعرف يشبه لك اياها بشو، لكن في كتير امثلة، بس في مثال. انت عندك مثلا في الحمام. نعم. بانيو. نعم. تيار من الدوش. صحيح. ماشي. نعم. بتلاحظ ملاحظة نحن لاحظناها انه الستارة عم تدخل لجوا. صحيح. كل ما سحبت تيار الهواء او الماء. نعم. نعم. عم بيسحب. اذا نحن هذا هو نفس الشيء. نعم. في تيار هواء. نعم. السحب السلبي هاي يسمى. السحب السلبي. صحيح. يؤدي الى انكماش او نعم. كولابس. نعم. نعم. هي واحد. والثاني هو طبعا ارتخاء عضلات الحنك. نعم. ممتاز جدا. فطبعا في عندك وسائل علاجية لازم يكون، بس التشخيص أهم شيء. ممتاز. احنا بنتحدث عن العلاج دكتور بإسهاب صراحة، لأن كثرة الدعايات في موضوع استخدامات الأجهزة بشكل عام، وأيضا يمكن المرشحات وغيرها من هذه الأمور الموجودة في هذا الوقت، وأصبح العلاج أقرب إلى الإنسان عن طريق الشبكة العنكبوتية، وما يتطلب منك أنه فقط ضغطة زر وتوصل لك هذه المعدة أو هذا العلاج، ولكن كثير من الأحيان دون تشخيص. نعم. ودون مراجعة طبيب. ونتحدث عن هذا الموضوع وخطورته أيضا على بعض الناس، وهل هذا العلاج يناسب جميع الأطراف أو جميع الناس ولا أو المصابين بالشخير أم لا. بنتحدث عن هذا الموضوع بالإضافة إلى موضوع الوقاية ونمط الحياة الصحي وتأثير السمنة أيضا على موضوع الشخير، ولكن بعد أن ننتقل سويا إلى فقرة نمط الحياة الصحي الذي أعدته لنا الدكتورة نجلاء درويش عبيد، أخصائية التغذية. إذا نشاهد هذا التقرير ومن ثم نعود. ابقوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا في فقرة نمط الحياة الصحي في برنامجكم عيادة على الهواء. طبعا موضوعنا اليوم اللي بنتكلم عنه عن الشخير. تتعدد مسببات الشخير كلا على حسب الأسباب، لذلك بعطيكم بعض النصائح اللي نحن الواجب علينا اتباعها عشان نتجنب الشخير أو نحاول حتى نخفف من حدة الشخير خلال النوم. طبعا نحاول أن نحن
نخفف الأوزان، خاصة للناس اللي تعاني من السمنة المفرطة واللي يعانون من زيادة الوزن وعندهم مشكلة الشخير، ننصحهم منهم يخففون من الأوزان ويحافظون على أوزان مثالية صحية عشان يتجنبون هذه المشكلة. وكذلك في بعض الأطعمة اللي ممكن تساعد أنها تخفف من الشخير وتخفف من حدة الشخير، اللي هي فيها مضادات أكسدة وكمضادات للالتهاب، مثل أن الشخص يتناول العسل بشكل يومي، كذلك كونه غني بمضادات الأكسدة ومضادات الالتهابات. كذلك ممكن الكركم يساعد في كثير من مشاكل الجهاز التنفسي والقصبة الهوائية، ومصدر غني جدا بمضاد الأكسدة. كذلك ممكن ندخل الزنجبيل، جدا مفيد ومهم جدا كمضاد للالتهاب. عندنا كذلك حليب الصويا، ممكن ان الشخص يتناوله قبل النوم، هذه من الاشياء اللي تساعد. طبعا ما ننسى كذلك ممارسة الأنشطة والتمارين الرياضية بشكل يومي بمعدل ما يقل عن 30 دقيقة في اليوم، خلينا نقول على الأقل 5 أيام في الأسبوع. عندنا نحاول ننصح الأشخاص اللي يعانون من مشاكل الشخير أنهم إذا كانوا مدخنين يتجنبون التدخين أو يمتنعون عن التدخين عشان نخفف الأعراض الناجمة كذلك، ونقول لهم أنهم يشربون الماء بكميات كافية، وأنهم يحافظون على الوزن مثل ما ذكرنا من خلال حفاظهم على الغذاء الصحي المتوازن. طبعا مهم جدا استشارة الطبيب المعالج بحيث أن نحن نعرف المسببات هذه ونتفاداها، ونحاول قدر الإمكان أن نحن نقلل من حدة هذه الأعراض. دائما مشاهدينا نتمنى لكم الصحة والعافية، ونشوفكم إن شاء الله في فقرة جديدة من فقرات نمط الحياة الصحي. كل الشكر والتقدير للدكتور نجلاء درويش أخصائية التغذية، ونستكمل حديثنا مع ضيف حلقتنا في هذا اليوم الدكتور هيثم رحمون أخصائي أنف وأذن وحنجرة. دكتور، نتكلم عن وبشكل سريع عن نمط الحياة الصحي وتأثيره على التقليل والتحكم بموضوع الشخير. نمط الحياة الصحي ندخل في أشياء كثيرة طبعا، هي مو لكن فيما يتعلق بالشخير. نعم. طبعا البدانة والسمنة هو أهم شيء نتحدث عنه بالنسبة للشخير، وسبب كتير كتير مهم وشائع بالنسبة للشخير. نعم. يعني حتى في الشباب، صحيح، الشباب حتى في الأطفال. نعم. كتير بيجينا أطفال سمينين، ما هيك صحيح. ماشي الحال، فطبعا بدهم عندهم شخير. نعم. بيروح عند ما بعرف شو، المهم بيقولوا له عندك لحمية، أوكي عندك لحمية لكن عندك بدانة. نعم. أنا لازم أعطي السببين. المهم نمط الحياة بيختلف، يعني طبعا الرياضة مثلا، خلينا نقول الرياضة. نعم. أو التغذية الجيدة. صحيح. اللي هي الصحية. نعم. طب نحن مو لازم نتفاعل أوكي مع الموضوع. صحيح. في كتير أمور بدنا نتبعها غصب عننا حتى صحيح. ناخذها، فكتير بيأثر على موضوع الشخير، بيأثر على موضوع النوم الجيد. نعم. النوم الجيد، هلا النوم الجيد إذا كان جسمك مرتاح، كمان هذه حلقة. نعم. يعني إذا كان أنت نمت كويس وجسمك مرتاح بخف عندك الشخير. صحيح. وأيضا إذا كان ما عندك شخير بتنام كويس، إذا هذه حلقة. نعم. لازم نعم. جدا ننتبه على موضوع ولو ربع ساعة رياضة في اليوم، بالإضافة إلى تخفيف الوجبة. يعني هذا الكرش الكبير هذا. نعم. مشكلة. صحيح. وأنا يعني حقيقة بشفق عليهم لأن ما فيهم يتخلصوا منه. نعم. إلا بالرياضة الكتير قاسية والفترة طويلة. ممتاز. إذا أيضا دكتور يكون نمط الحياة والرياضة جزء من العلاج اللي بنتحدث عنه أيضا في موضوع حلقتنا لهذا اليوم، ولكن حاب نحن نربط موضوع العلاج بالأسئلة اللي عندنا موجودة عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي، وأجيب أيضا على سؤال حلقتنا في هذا اليوم. هذا كله مع زميلتنا شهد مهند مع فقرة مواقع التواصل الاجتماعي، ولكن بعد هذا الفاصل ابقوا معنا.
أهلا بكم من جديد. الآن نستعرض لكم الأسئلة التي وصلتنا من خلال صفحاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي، ولكن قبل هذا نطلعكم على نتائج سؤالنا لليوم، واللي كان: هل الشخير أثناء النوم يسبب السكتة الدماغية؟ طبعا أتت النتائج 48% نعم و52% لا، وعندنا أحد من الجمهور يعني معلق على الموضوع: بالطبع، لأن الإنسان لما يشخر راح يتوقف على التنفس، وبالتالي ممكن يتسبب له في سكتة. ما تعليقك على رأي أحد الجمهور والنتيجة أيضا؟ هلا بنقول أوكي صح، لكن في ممكن للناس يعني في معينة، يعني عندك في حالات من المضاعفات اللي بتصير وقت اللي بيكون في توقف التنفس بيزيد إلى درجة، ومو بس إلى درجة، أيضا مع الوقت يعني مع الزمن. يعني في كثير من الأحيان بيسبب بشكل غير مباشر، يعني عندك ارتفاع في الضغط الشرياني، في عندنا تضيق الشرايين وهالأشياء، ممكن إذا معناتها ممكن يسبب أيضا سكتة دماغية في حالة الإنسان بقى صار في مرحلة صار في عنده إيش تضيق شرايين، عنده ارتفاع ضغط لمدة زمنية، أو عنده سكري إلى آخره مع بعضهم. ففي فترة من الفترات راح يتوقف التنفس إيش لفترة طويلة. نعم. في ناس بيتوقف عندهم دقيقة دقيقتين، فهذه كثير خطيرة. النقص الأكسجين لإمتى بيتحمل الدماغ في هالمرحلة نحن ما بنعرفها، ما هيك؟ مخاطرة. إمتى ممكن يتحمل الدماغ هذا النقص في الأكسجين؟ وعندك مثلا في عوامل معينة مستعدة في هذا الجسم إنه يصير عنده سكتة دماغية. ليش؟ فجأة بيصير الوعاء بيسكر. نعم. نتيجة نقص الأكسجين. نعم. فممكن في حالات، لكن مو كل الحالات، نحن ما عم نقول إنه، لكن ننتبه إنه ممكن يصير في حالة إذا كان عنده مضاعفات، أو حتى ما نهمل في موضوع الشخير. لازم نعالجه حتى ما يصل لمرحلة إنه ممكن يسوي سكتة دماغية. نعم. طيب، أحد الأسئلة اللي موجودة: هل هناك وصفات طبيعية تعالج الشخير؟ وصفات طبيعية ممكن، لكن في حالات الخفيفة، وتحتاج إلى وصفات لفترة طويلة شوي من الزمن، لأنه ما بيكفي إنه والله واحد عم بيشخر، إيه والله بدي أخذ لي اليوم مثلا محلول النعناع أو منقوع النعناع، يوم بقى يلا بيمشي حال، لا، يكون عليه مستمر. نعم. يعني هذه وسائل طبيعية لكل الجسم، وبنفس الوقت هي للمناعة ولكل شيء، وبنفس الوقت بتخفف أيضا الاحتقانات. طبعا ما بيكفي النعناع، في عندك وسائل كثير طبيعية مثل الأشياء بتخفف الاحتقان اللي هي المطهرات الحلق. نعم. منها القرنفل مثلا، القرنفل، الأعشاب، الزنجبيل، عرفتي كيف؟ مو بس النعناع، طبعا في أشياء كثير. نحن ما بنركز على شيء معين، يعني أحيانا بيصير مبالغة، لا بس النعناع، لا، في أشياء كثير، في أشياء أخرى بديلة، بالإضافة للأشياء الثانية الطبيعية اللي هي النورمال سلاين، اللي هي مي وملح يتعاطى عن طريق الحلق أو الأنف. نعم. يمكن دكتور على نفس الوتيرة نتحدث عن موضوع العلاجات واستخدام الأجهزة الحالية. يمكن ذكرنا طلبها على موضوع وسائل التواصل الاجتماعي، يمكن توصف عند بعض الأطباء لاستخدام بعض الأجهزة والمعدات لتخفيف الشخير. نعم. الآن نتحدث عن العلاج بشكل سريع دكتور. العلاج هلا أنت تصور الشخير هو أكثر ما يمكن على الظهر. نعم. لذلك بديت الأمور بأنه يطلعوا أشياء، عارف كيف، أنه حتى يتحكموا في وضعية الجسم. إذا البني آدم هو نفسه، عفوا الإنسان، يعني ما قدر يتحكم أنه يقلب على اليمين والشمال، خاصة في المراحل البدائية. نعم. بيكون بس عن الاستلقاء عن الظهر. نعم. لكن في مراحل متقدمة بصير على الجنبين. صحيح. العلاجات في البداية بتكون تغيير وضعية الجسم. الناس ما بتحب العلاجات الثقيلة، نعم. تقول لهم على الوسائل الخفيفة. في وسائد معينة توضع وراء الظهر مثلا حتى ما يكون على ظهره، على الجنبين. نعم. في عندك وسادة، هلا حاليا في وسادة هي الإلكترونية الذكية، ما بعرف مطلعينها، انه بتغير لك وضعية الرأس. ليش؟ هي إلكترونيا حساسة لصوت الشخير وللتنفس. نرجع للجراحة دكتور أيضا في موضوع. وفي عندنا طبعا غير هذا، في عندنا موضوع اسمه السي باب، اللي هو جهاز مع ماسك أو قناع في معه مضخة معينة تضخ الهواء، شلون التنفس الاصطناعي تقريبا نفس المبدأ. نعم. تضخ باستمرار انه مشان ما يتسكر التنفس. هلا بنيجي الموضوع الاخير هو الجراحه، هو علاج جذري الجراحه. نعم. نعم. لانه هذا الجهاز السيباب جدا مزعج بالنسبه للبني ادم، انه يحط جسم غريب. نعم. احيانا ما بيتحمله.
وبتضيف له طبعا مخاطر. الجراحية، علاجات الجراحية تشمل علاجات للأنف اللي هي أسباب الأنفية، انحراف الوتيرة لازم، نعم. القرينات، اللحميات، التهاب الجوب لازم تعالج. وعندك علاجات اللي هي متعلقة بالحلق. طبعا هي مختلفة. نعم. في منها أحيانا بنركب مثل بيلرز على قضبان على اللي هو سقف الحنك حتى تكون ما تسبب لها التدلي. وفي أشياء تانية منها الجراحة نفسها، لكن هلأ الجراحات الحديثة مثل الليزر والجهاز التردد اللي هو الأحدث من الليزر حتى الكوبليشن. بنسوي عبارة عن تريمينج من الأول. طبعا الجراحات كانت قاسية وفيها خياطة وجراحة، هلأ بس تريمينج. يعني المهم الجراحات الحديثة جدا ممتازة للشخير. صحيح. أنا بنصح أنه يتبع فيها. ممتاز جدا. إذن في حلقتنا لهذا اليوم تحدثنا عن موضوع الشخير، ومثل ما تفضلت دكتور موضوع الشخير موضوع طويل محتاج أيضا إلى تفصيل تام بما يخص الأطفال والحوامل وأيضا الشباب والفئات العمرية المختلفة، لأن لها أعراض مختلفة، التشخيص يختلف، العلاج أيضا يختلف، مراحل العلاج تختلف، وخاصة المصابين بالضغط والسكر وغيرها من الأمراض المصاحبة لهذا الشخير. نعم. إذن كل الشكر والتقدير لضيفنا في حلقتنا هذا اليوم الدكتور هيثم رحمون، أخصائي أنف وأذن وحنجرة، وأيضا الشكر موصول لزميلتنا شهد على ما قدمته لنا في حلقتنا لهذا اليوم. لأن الشارقة تهتم بالإنسان، كان برنامج عيادة على الهواء. دمتم بصحة وعافية. لمشاهدة هذا البرنامج يرجى تحميل تطبيق مرايا.